غالط. صافي حنا غندوزوها بالماء واتاي، ياك اتاي باقي رخيص غندوزوه ما قادرينش ندخلوا نخدموا في الاقسام نهائيا. كيفاش انا ندخل القسم وانا دمرتيني؟ خويا حنا باقيين مستمرين. راه داك الخرجه الاعلامية اللي خرجها السيد رئيس الحكومة راه زادت فينا العافيه، باش يكون العلم لجميع الناس اللي في المغرب. راه حنا كل نهار كنجلسوا راه كيتقطع لنا منه 5000 حتى 7000 ريال، يعني الاسر ديالنا راه حتى هي معرضه للتهميش، وحنا بقلبنا راه مقطع، باغيين ندخلوا نخدموا لينا الناس ما داروش معنا حل. يعني باقيين مستمرين في التعنت ديالهم. حنا صبرنا سنوات وحنا صابرين باش ما نوصلوش لهذه الحاله، ولكن دابا صافي فاض بهذا النظام الاساسي فاض الامر. بالنسبة لرئيس الحكومه، التصريحات ديالو كانت مستفزة لكم؟ تصريحات رئيس الحكومة كانت جد جد مستفزه، ولكن من هذا المنبر اللي غنقول ليه، الا كتسنى ان راه الشهر يدخل وغادي تقتطعوا لنا وحنا غندخلوا غنتقصحوا في جيوبنا وغندخلوا نخدموا، فهذا خطا. حنا راه درنا حسابنا شهرين، 3 شهور، 4 شهور حتى يكون حل. حنا واخا نشوف جميع الاساتذة مستعدين يخدموا خدامي اخرى، يدبروا على منابع اخرى، يمشيو يضربوا ال ménage، ولكن ما غندخلوش نخدموا حنايا جيب راه براسنا مخفوض. يعني حنا متشبتين حتى يتحيد هذا النظام الاساسي وتترجع لكل واحد رجع الحق ديالو. تخيل ان استاذ وصل 8 سنوات بعد الدراسة من بعد البكالوريا كيتخلص 11 عام ديال الخدمه، وهذا المثال هو قدامكم، 11 عام ديال الخدمه، 8 سنوات دراسه، جوج شواهد الاجازه، شهادة الماستر، ال salaire 5080 درهم، بينما في قطاعات اخرين كون مشيت لقطاعات اخرين كون حنا نكونوا احسن. النقطة الثالثة اللي غادي نقول لاصحاب الشكاره ديال الخصوصي، راه هذا الشيء راه الا ولاد الشعب ما قراوش راه حتى ولادكم غيتضروا، حيت حنا اللي كنحرصوا الامتحانات الوطنيه، حنا اللي كتطلع على ظهرنا التصحيح، راه ما غيكون لا تصحيح لا امتحانات وطنيه، وبالتالي راه كلشي كي بحال ولد الشعب كي بحال ولد الخصوصي. الا ما ترجعش الاستاذ الحق ديالو حنا غنصبروا، غنعضوا في اللحم الحي ونصبروا ونجوعوا ولادنا وما غندخلوش الاقسام وحنا مدلولين. وتحية نضاليه. واحد القضية بالنسبة لقضيه فلوس التصحيح، كانت واحد فيها استفزاز للاساتذه. فلوس التصحيح راه كيضحك علينا، وتنقول لك انا 11 عام وما زدتش في ال salaire، بديت ب 4500 درهم ولحد الان واصله ل 5000 درهم. 11 عام ديال الخدمة منها في 5 سنين في الجبل والعقارب والفاعي، وتقول لي 60 درهم غنحسن بها الدخل ديالي. باش غنحسن الدخل ديالي؟ انا نص الخلصة كتمشي ليا في الكرا، وتندعي الله كل شهر، كندعي الله باش ما نمرضش، حيت الا مرضت نخرج نتسلف، صافي ما بقى عندي ما نخسر. بالنسبة للاستاذ اللي كانت نفسيته هابطة، واش يقدر يتكلم؟ وراه ما قادرينش. واش كل اللي خلى هاد الاساتذة يخرجوا؟ راه ما قادرينش ندخلوا نخدموا في الاقسام نهائيا. كيفاش انا ندخل القسم وانا دمرتيني؟ اقل حاجة مكتسب كان عندي هو انني تنقول لهم ماشي مشكل، انا عندي شوية د العطله، عندي شوية ديال الخدمة ناقص، المهم عندي واحد الخدمة راه هي عندي تحفظ لي واحد شوية د الكرامه، ما كيدخل حتى شي حد يجفف بيا. تدمرتي لا مستقبلنا بهذا النظام الاساسي، اش بقى فيه ما غادي نزيد؟ انا بالنسبة لي وبالنسبة لجميع الاساتذة اللي كنتلاقى بهم كلشي مستعد انه ما غيدخل يخدم حتى يتقد الوضعيه، حتى يتقد كلشي، حيت صافي الا كتسنى رئيس الحكومة يدخل راس الشهر وتقتطعوا لنا وغندخلوا نخدموا وكون غلط. صافي حنا غندوزوها بالماء واتاي، ياك اتاي باقي رخيص غندوزو به الشهور اللي باقيين منا من ولاد الشعب، الغلاء علينا كاملين وغادي نصبروا وما داخلينش. ومن هذا المنبر كنعتذر من جميع الامهات، حيت انا ولادي في العمومي، تيقول الناس راه الاساتذة ولادهم في الخصوصي، انا ولادي ولاد عائلتي كلهم في العمومي راهم جالسين. اللهم نصبروا واحد العام، واحد العام داع، وفي الاخر تقاد الوضعية وتقاد لنا التعليم ولا نمشيو في الخصوصه، حيت اخر المطاف ديال هادشي شنو هو؟ الدولة غتبيع الممتلكات ديالها وولاد الشعب غيوليو يخلصوا. تحية.